السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الجميع يكونوا بخير بصحة جيدة وفي أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله رايح نوجد معكم وصفة الطون في الفوق بالبصل والطماطيش. واش نحتاج؟ والبطاطا. نحتاج كمية تاع الطون تي وحسب العائلة، أفراد العائلة. قطع من الطون. عندي بطاطا اللي كنت قطعتها هكذا، قطعتها هكذا دي رونديل. عندي بصل كيف كيف قطعته شرائح هكذا. عندي رند وزعترة. عندي طوماطيش قطعتها رقيقة كيف كيف. عندي فلفل أحمر وأخضر وفلفل حار للتزيين. عندي شوية تاع مارغرين باش نقليو الطون تاعنا، ملح والزيت. والمقادير انا هنا درت 4 حبات بطاطا كبار، 3 حبات تاع طوماطيش كيف كيف كبار، 4 حبات تاع البصل كيف كيف كبار، ودرت حبه فلفل احمر وحبه فلفل اخضر، ودرت شويه تاع فلفل حار. نبداو على بركه الله. واحتاج شويه تاع مارغرين باش نقلي الطون تاعنا. نبداو على بركه الله. بسم الله. نجيب مقلاة، ندير 2 معالق كبار تاع الزيت، وندير البصل تاعي ونديه فوق النار. البصل تاعي راه يتقلى، درت الزيت تاع البطاطا تسخن ودرت شويه زبده كيف كيف تسخن. دوك ندير البطاطا في المقله، الحوت تاعي درت له شويه ملح، رملته في شويه فرينه، ونديرو يتقلى. بعد ما نبال البصل تاعنا نضيف له هذيك الطماطم، نضيف له 2 بويقات تاع الرند وينبوش تاع الزعتر، ونزيدو نخلوه يتقلى. نضيف له شويه ملح، ما تخليش يطيب كامل، نص صغير، ما تخليش حتى الطوماطيش والبصل يطيبوا كامل هكذا. ونطفيو عليه، والحوت كيف كيف والبطاطا كيف كيف. ودوك نشوفو نديروهم في البلاطو كيف كيف. البطاطا تاعي طابت، درتها هنايا في ان بلاطو اللي يروح للفوغ. والحوت تاعي ها هو، ما تخليش يطيب بزاف، غير شويه حمري، غير شويه. ها هو مازال ما طابش، شوفي مازال ما طابش. درت البطاطا، ندير الحوت تاعي، هكذا، وندير هذاك البصل والطماطيش من فوق. هكذا نغطيه كامل. هذاك الحوت راح يكمل طياب في الفوق. هكذا نزيد هذاك
زعترة، ونزيد 2 ورقات رمز راح يطيبوا بالنار، ونزينو بالفلفل. وهذا الحار اختياري، هاي كيف يمدلو بالنار هكذا، ونديه للفوخ. لو غراتان تاعنا هو واجد، دوك نسقطو طبيسي ونشوفوه كيفاش جا. الحوت تاعنا هو واجد، ان شاء الله تجربوا الوصفه. شوفوا يجي طري من داخل، ويجي طيب مليح بنت البصل وطوماطيش. ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها، والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.